مثير جهة طنجة الفؤاد بوسيمة محترم، زملائي رؤساء الجماعات الترابية الإقليم المحترمين، السادة رؤساء ممثلي المصالح الغير المركزة للإقليم وخارجه المحترمين، السادة رؤساء الأقسام التابعة لعمالة إقليمنا المحترمين، إخواني أعضاء المجلس الإقليمي المحترمين، إخواني عضوات وأعضاء الهيئة الاستشارية المحترمين، رجال الإعلام، حضور الكريم، السادة الأنسة البرلمانية، مرحبا بك معنا. لا بد السادة السيدات وأن نسجل بداية بارتياح كبير الأجواء الجيدة والإيجابية التي توفرت لإنجاح المسار الانتخابي ببلادنا، ذلك تعزيزا بالاختيار الديمقراطي الذي لا محيد عنه، وذلك بحرص شديد لعائد البلاد أعزه الله. بالفعل كانت لحظة تاريخية عشناها بامتياز، أبانت عن نضج عميق في التعاطي مع التوجهات الكبرى لبلدنا، وهي مناسبة أغتنمها باسمي ونيابة عن زملائي أعضاء مجلس إقليم العرائش وبتهنئة النواب الذين حظوا بثقة الكتلة الناخبة والتي هي رعايا صاحب الجلالة النصر. يشرفني في هذه اللحظة أن أرحب بكم مرة أخرى باسمي ونيابة عن أعضاء مجلس إقليم العرائش، ولا يفوتني أن أعبر لكم عن خالص تشكراتي وامتناني لتلبية دعوة حضور هذا الاجتماع الإخباري والتشاوري حول إعطاء الانطلاقة الرسمية لإعداد برنامج تنمية الإقليم، استلهاما بالمقتضيات الدستورية التي تعتبر حقوق الاستفادة من الخدمات الاجتماعية، تعليم، صحة، سكن، تشغيل إلى آخره، هي من الحقوق التي يكفلها دستور المملكة كما أكدت عليها المواثيق الدولية والمتعارف عليها. وعليك في إطار تنفيذ المقتضيات المنصوص عليها في المادة 80 من القانون التنظيمي رقم 112/14 المتعلق بالعمالات والأقاليم، هذه المادة تنص بصريح العبارة على أن مجلس إقليم العرائش على غرار باقي المجالس يضع تحت إشراف رئيس المجلس خلال السنة الأولى، أي قبل انصرامها من انتداب المجلس، برنامج تنمية الإقليم، واستنادا إلى مقتضيات المرسوم 2/16/300، وهو الذي يحدد مسطرة إعداد هذا البرنامج وتتبعه وتحيينه وتقييمه وآليات الحوار والتشاور لإعداده، وخاصة المادة 4 منه. فمجلس إقليم العرائش على غرار باقي المجالس مطالب بصياغة برنامج تنمية الإقليم لاعتماده خلال ولايته الانتدابية كآلية أساسية لرسم معالم الطريق التي تقودنا بحول الله إلى تنمية شاملة ولتحديد المبادرات الهادفة والتوجهات التنموية الكبرى التي ينبغي إقرارها وصولا إلى محطة الإنجاز داخل النفوذ الترابي للإقليم، مع استحضار أبعادها وأهدافها ورصد الاعتمادات المتوفرة أو المطلوب توفيرها، تحقيقا لتنمية مستدامة معتمدين على النهج التشاركي والاندفاع الإيجابي بتكامل وانسجام وتعايش مع مؤسسة السيد العامل، كل هذا باعتماد كذلك على ما حدده المشرع خاصة في المادة 80 من القانون التنظيمي المتعلق بالعمالات والأقاليم، آخذين بعين الاعتبار الخصائص المجالية والديموغرافية ومرتكزين على تشخيص دقيق واستراتيجي للحاجيات الحقيقية للإقليم، مع التحديد
أمثل المؤهلات وفق التوجهات والاستراتيجية الوطنية والجهوية في مجال التنمية الاجتماعية، للحرص على ضمان مساهمة الأطراف الفاعلة كافة في عملية إعداد برنامج تنمية الإقليم من خلال انفتاح القطاع الخاص والخبراء من مختلف المواقع لوضع خارطة الطريق وتصورات تنموية شاملة في جميع أبعادها لتحديد أولويات المشاريع وتكاملها على أساس اعتماد جدولة زمنية مضبوطة المنهج والتقييم السنوي للتنمية. إننا نعتبر انخراط المجلس في هذا الورش الكبير المتعلق بإعداد برنامج تنمية الإقليم بدعم ومساندة المصالح الإقليمية وعلى رأسها السيد العميد ناتج عن إدراك عميق لجسامة المهمة في ظل الإكراهات التي تواجهها الجماعات الترابية عموما في تعاطيها مع التدبير الترابي، وبالتالي فإن التصور الذي يجب أن نستحضره باستمرار عند إعداد برنامج تنمية استراتيجي مستقبلي ينطلق من إنجاز تشخيص دقيق وواقعي يبرز حاجيات وإمكانيات الإقليم خاصة على مستوى التجهيزات الأساسية إلى جانب التنمية الاجتماعية. فمجلسنا ينشد التميز والتوفيق في وضع استراتيجية عمل فعالة وقابلة للإنجاز وتستجيب للمتطلبات الآنية والمستقبلية. جاهزون للتعاون المتين والمتكامل والمنسجم والمسؤول أيضا مع مؤسسة السيد العام للإقليم، وهي مناسبة في هذا اليوم يشير بصدق بالمستوى الراقي والتجاوب الإيجابي والحضور اليومي مع تسجيل المجهودات الملحوظة التي يبذلها السيد العام إلى جانب فريق عمله، خاصة على صعيد دعم مؤسسة المجلس الإقليمي في مبادراته وتوجهاته الكبرى التي تروم الرفض لإيقاع البذل والعمل من أجل بلورة التوجهات الكبرى لبلادنا والتجاوب الكامل مع السياسة الرشيدة التي عزز دعائمها آهل البلاد، خاصة وأننا في وضع مفصلي يؤسس لرؤية جديدة قوامها الفعالية والنجاعة كما جاءت به النصوص والمراسيم. وللإشارة فإن هذا البرنامج يسعى إلى تعزيز شرعية الخيارات الاستراتيجية للإقليم لوضع رؤية شمولية للإشكالات المطروحة والمقاربات التي ينبغي اعتمادها في إطار تدبير معقل للموارد المادية والبشرية مع ضمان فعالية تنفيذ الإجراءات والمشاريع المبرمجة. وسيتم إعداد مشروع برنامج تنمية الإقليم وفق منهج مقاربة تشاركية، حيث سنقوم عما قليل بإجراء مشاورات مع المواطنات والمواطنين والجمعيات وفق الآلية التشاركية للحوار والتشاور، بالإضافة إلى الهيئة الاستشارية المكلفة بتفعيل مبادئ المساواة وتكافؤ الفرص ومقاربة النوع، مراهنين على هذه الهيئة وعلى حرارة الاشتغال التي نتمنى أن تسود وسط مكوناتها وفق المادة 7 من مقتضيات المرسوم المتعلق بتحديد مسطرة إعداد برنامج تنمية الإقليم التي تم إحداثها خلال الأيام القليلة الماضية والتي هي حاضرة معنا. وهذا رهان حقيقي نأمل أن يسجل حضوره بمداد الرغبة في الارتقاء بهذا الإقليم، وذلك اعتبارا لكون الزمن لم يعد يسمح بتعطيل عقاربه، إنها مسؤولياتنا جميعا. فرؤيتنا مسلسل تشخيص التشارك الذي سينطلق الأسبوع المقبل ابتداء من 24 أكتوبر وذلك إلى غاية 24 نوفمبر 2016 سيعتمد المجلس في تفعيله تنظيم سلسلة من الاجتماعات مع السادة رؤساء المصالح اللامركزة بالإقليم وخارجه والمبادرة الوطنية للتنمية البشرية والسادة رؤساء الجماعات الترابية والهيئة الاستشارية. أما التخطيط الاستراتيجي فسوف ينطلق إن شاء الله كما قلت ابتداء من 24 أكتوبر إلى غاية 1 ديسمبر، وبعد إعداد مسودة المشروع الأولي لبرنامج تنمية الإقليم سيتم مناقشتها في إطار التنسيق والانسجام مع مؤسسة السيد العام في الاجتماع الموسع بتاريخ 7 ديسمبر وذلك من 7 ديسمبر 2016، وذلك بهدف الخروج بوثيقة متجانسة مع برنامج التنمية الجهوية إذا توفر. وبعد ذلك سيتم إطلاع آليات التشارك وهيئة المساواة وتكافؤ الفرص ومقاربة النوع على مضمون البرنامج وعرضها على أنظار اللجنة الدائمة لدراسته قبل تاريخ عقد المجلس للدورة الاستثنائية المخصصة للمصادقة على برنامج تنمية الإقليم
قبل نهاية السنة الأولى من امتداد المجلس قصد اتخاذ مقرر بشأنه، وسيتم التأشير على برنامج تنمية الإقليم من قبل السيد عامل الإقليم طبقا لأحكام المادة 109 من القانون التنظيمي 112 المتعلق بالعملات والإقليم. إذن هذه باختصار هي المراحل التي ينبغي أن يمر منها إنجاز وثيقة برنامج العمل الإقليمي. شكرا